خير عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا لاباس. حباباتي وخواتاتي، اليوم جيتكم فيديو شباب تسحقوه كاع ويسحقوه كاع الشيرات. على بالي هذا الفيديو معشوق تاع النساء وتاع الشيرات، بصح كاين مسكينه ما تبغيش نقول حنايا سامحه في روحها. جبت لك هذا الفيديو وراح هنايا نقول لكم انت خيتي ابنيتي، خطيك من الماكياج وخطيك من كيما قالوا ديك الحبوبه اللي تجلد الوجه ودير لك les rides على بكري. والله ديري هاد الصوالح اللي غادي نوريهم لك، هاد الماسكات، وتشوفي كي تولي لاله ومولاتي. بصح قبل ما هايا وتبعيني خيتي غير بشوية وديري عليا اش راني نقول لك. شوفي هذا لكم تشوفوا فيه، هذا راني رافداتو، راكي تشوفي فيه، هذا يقلع لك كاع les taches لهم في وجهك. الا نقولوا حنا عندك الكنف ولا عندك هكاك les taches تاع زيادة زيدتي يبقاو فيك les taches، ولا كان فيك الحب هكا وخربتي فيه وبقاو لك les taches، ها ايوا هذا يقلعهم لك كاع. هذا يندر خطره في السيمانة، خطره في السيمانة ديري ربعه تاع القطرات هكا كيما راك تشوفي، ديريهم هكا على وجهك، ديري منها في خدودك زوج قطرات وهنا زوج قطرات، هو يجي حمر، وديري في جبهتك وديري وتفوتي، هو يجي حمر. شوفي مين تبقاي ديري فيه هو ما يصبغلكش وجهك، بصح يصبغلك في يدك. هيا بصح غير ديري كيما حنا تغسلي هكا يدك يطير، يدك توليك شغل rose كيما راكي تشوفي. وكي تشوفي يقلع لك، شوفي هو من الاولى اللي ديريه تبان النتيجة تاعو، من الاول اللي ديريه تبان النتيجة. قلت لك يقلع كاع دوك les taches، يقلع les points noirs، يقلع الكنف، هذوك les taches تاع الكنف. ايوا انا في الحق ما عنديش les taches تاع الكنف وكاع، بصح شوالا نبغي نزيد نصفي. انا la peau تاعي بيضة كيما تقول لك ميمتي الله يرحمها شقرة، هيا ندير هذا يزيد يصفي لك الوجه. الا كنتي بيضة يزيد يصفيك، ولا كنتي زعما هكا la peau تاعك فيها les taches ولا فيها الكنف ولا، يقلع لك كاع ديك الحبوبه اللي في وجهك. بنيتي تقولي ما عاد كاع شدرتي لوجهك. قلت لك من الضربة الاولى تبان الحية. ايوا وهنايا تاني هذا الزاوج جاي ماسك، هذا يدير التقشير، هذا يقشر لك وجهك بنيتي، يقلع لك كاع ديك الحبوبه كاع ديك، نقولوا حنايا شتي des fois ان la peau تاعنا تولي تتقشر، تجينا دوك هكا كي يجيو كي القشور هكا في وجهك، و la peau تاع الوجه تولي حرشه. هما هذا يرجع لك la peau تاعك رطبه، هذه الاولى يرجعها لك رطبه، وزيد بزيادة دوك القشور كاع يقلعهم لك، ما تبقى لك حتى قشرة في وجهك، تولي la peau تاعك كيما تاع les bébés، تقولي la peau تاع غريانه صغيرة رطبه وما فيها والو، ما فيها والو، رطبه وطريه وما فيها لا les taches لا حاجة لا والو. هذا كيما راكم تشوفوا فيه سيروم في ال blanc، وكاين السيروم الزاوج كيفه، بصح هو لا هو تاع التبييض يدير لك البشرة تاعك اللون تاعها كاع واحد، نقولوا توحيد لون البشرة. حنا من يبيض لك وجهك هذا الثالث، هذا من يبيض لك وجهك يبيضه لك كاع، نقولوا حنايا ضربه واحدة، ما تبقالكش جهة بيضة وجهه سمراء ولا جهة مطاشيه ولا، يعطي كاع داك اللون تاع التوحيد. قلت لكم الشيرات هذا غير شروه وما غاديش تندموا فيه، خير من ماكياج، خير من هذا كيما يقول لك كاع نهار نتوما مع الماكياج مع ال manucure وال pédicure وش على ديك الحية اللي راكم ديروها في وجوهكم، وديري هذاك البوتوكس وديري ديك الحية. لا ميمتي خيتي صوالح كاع ما ديريهمش، خاطرش هادو مع الكبر يدوروا عليك والله. لا وجهك كيما تقول لك جداتي الله يرحمها، تقول لك الوجه يولي كي الكرشه، هاك يتكمش ويولي كي الكرشه داير. لا ديري هاد les masques، هاد les masques ملاح يغدوا البشرة، يعاونوك داك الكولاجين، يعاونوك نقول حنا فيهم les vitamines surtout اللي ما تخرجش بزاف، هكا نقول تضربها السمش وما تخرجش، تبقى ديك البشرة تاعها شاحبه. بصح كي ديري هاد الصوالح هادو la peau تاعك تقعد شابه. ومادام كي شيره صغيرة بنيتي تهلاي في روحك، على هاد الغبينه عليك هكا سامحه في روحك وسامحه كما قال لك مغبونه غير من روحك ومغبونه. لا مكشوفي اللي يبغيك والمراة اللي تبغيك دائما تبغيك زاهيه وتبغيك شابه وتبغيك ناشطة وماشطه وتبغيك ما شاء الله عليك. ها والله ديها من عندي، ديها من عندي انا يعني ننصح فيك، ديها من عندي. قال لك اللي يبغيك هو اللي ينصحك، اللي يبغيك هو اللي ينصحك، هو اللي يعطيك النصيحة نقولوا حنايا المليحه. وهذه ال pommade اللي نعاود نوري لكم فيها، هذه تاع ديريها قلت لك تحافظي على وجهك، surtout الا كنتي خدامه ولا تخرجي ولا بزاف، ديريها منها السمش ما تبرونزيلكش la peau تاعك، ومنها la peau تاعك تقعد شابه وتدي داك نقولوا حنا ديك البيوضيه ولا la peau تاعك، لاني la couleur تاع la peau تاعك تصفى. هذه افضل، هذه خير راني نقول لكم والله لا خير من ال fond de teint. هذه شوفوا الشيرات خير من ال fond de teint. راني هنايا. جربتها قدامكم الشيره، تشوفوا هي تجيك شغل بيضة، ديريها على la peau تاعك وتبقاي تفوتي، هي la peau تاعك تشربها، بصح تعطيها واحد النضارة ما شاء الله تبارك الرحمن، وكل يشوفوك يقول لك وجهك شتا راكي ديري له، والله العظيم صدقيني وعلى رقبتي يقول لك وجهك شتا راكي ديري له. انا بغيت نجربهم معاكم الشيرات هكاك باه تدو نقولوا حنايا تستفادوا، ماشي غير كوزينه والطياب والتخمال، وكالطياب ما يكمل والقضيان ما يكمل والتخمال ما يكمل، بنادم يموت ويروح ويندفن ويرشى ويندر فوقو قنطرة تراب ويرشى ويتنسى، والقضيان ما يكملش، والله ما يكمل. شياله تهلاي في روحك، surtout لا كنتي شيره صغيرة وعندك الراجل وعندك الوليدات وعندك لا وحده شوية تعطي كيما قال لك شوية ربي وشوية لقلبي، ماشي قاعدة غير في الهم والميزيريه، وكما نقول لك غير تندبي غير كاع نهار وانتي تندبي وناسيه روحك وناسيه العمر. لا، ربي خلقنا باه نعيشوا، الدنيا غير خطره والموت لا خطره. وتاني مين تبغي ترقدي في الليل هذا ماء الورد تاع الوجه ديري هكا على وجهك هكا ديري عليه كاع، رشي عليه هكا كيما راك تشوفي، انا رشيت غير في يدي راكم عارفين، ايا رشي كاع على وجهك وخليه كيما نقولوا حنايا هذيك la peau تاعك تولي زاهيه وتولي مورده. ها انا ننصح فيك باه ما يضحكوش عليك الناس وباش ما يعيبوش عليك، يقول لك اختي بلا مكياج كاع ما تبانش شابه، بلا مكياج زاهيه غير بالمكياج، لا وحده شوية شوية، ها والله ماشي غير المكياج لا، وما عندكش دراهم باه تشري، ولا كيما نقولوا حنايا غدوه يطيح رمضان والصيام، ها غدوه طيحي مريضه كي ديري تروحي تجيبي داك المكياج وديري، لا وحده دير les masques، هادو les masques هما اللي ينوروا البشرة. ايا وهنايا هذا الشامبو جربتو هذا مليح، هذا دي خطره الزوجة راني نشري هذا كاليدير، شوفوا والله العظيم لا شباب، هو زعما نقول لك الصنعة تاع بلادنا، بصح شواله ما فيهش ال produit بزاف، ومليح للشعر تاني ما يطيحش الشعر، والتاني مليح هذاك ال après-shampoing تاعو تقولي الشعر يولي يلعب بالعيب، surtout اللي عندهم الشعر frisé ولا بنياتهم هكا صغار شعرهم frisé ولا تاني يعاونهم في الشعر. هاي والشيرات ساعفوني وديروا هاد les masques، هاني قلت لك والله العظيم ديري هاد les masques، شري هاد la gamme هادي راهم كاع يبيعوها، هيا شريها وديريها على وجهك وهذه هي. وهنا نقولوا حنا ديريها لها cadeau على هلا، وشريها لروحك تاني، شريها لروحك وديريها، لا اختي ماشي خسارة فيك، ماشي خسارة في عمرك. ها والله كاع نهار انتيا مزيره الطابليه وحازمه داك الراس وداك الوجه تغسليه غير بالماء وتروحي، الا خطره خطره وخلعي روحك، مانيش نقولوا حنايا maquiller وديري وديري. وانا والله العظيم ما ندير الماكياج الشيرات، انا والله ما ينحط على وجهي، ما نكذبش، من يكون moment تاع العيد ولا يكونوا عارضيني عرس، والعرس تاعي انايا غير تاع المقربين نروح، بصح هذوك العرس هاك وهاك ما نروحش الشيرات، راه فيه الكاميرا وراه فيه والناس راهي تصور وراهي ت partager، واحد يخاف على عمره ويخاف على روحه. هذه هي الشيرات. انايا كي قلت لكم من يكون العيد هكا ندير، ولا تكون عندي عرس تاع المقربين شتا ندير عندي غير fond de teint وعندي rouge à lèvres magique. هاي بغيتو تضحكوا ما على باليش، انا normal، قالك الصراحة راحة. هذه الشيرات هادو هما الصوالح اللي شريتهم. واليوم نروح ندير معاكم فطوري. انا فطوري جا في خاطري اليوم في نص السيمانة، جا في خاطري الطعام، قلت والله الا درت الطعام، قلت حوجي غير المراقي كتلونا، بغيت انا شوية طعام كيما هكا، قلت والله الا درته. ها بالنية درت انا داك الطعام، درته في وسط السيمانة، والجمعة ان شاء الله بربي ما ندير لهمش الطعام، parce que درته في وسط السيمانة ما نديروش زوج خطرات، انا نديرو خطره هذا ما كان. هاي وجبت هذيك القابسه تاع الطعام درتها وخرجت منها تاني كما يقول لك زلافه هكا صدقه على ميمتي وصدقه على جداتي وعلى عجوزتي، كما يقول لك ان شاء الله توصلهم في ديك الدار. هذه هي، وان شاء الله حنا تاني نصيبو شكون يتصدق علينا ويتفكرنا ويقول الله يرحمهم. هذه هي الدنيا خواتاتي، هذا رايح وهذا جاي. ايوا قال لك الدنيا هذه فانيه ورانا فيها ضياف، يا سعدك يا فاعل الخير، ما كاش كل اللي يدير الخير كل يشد فمو ويبلع فمو، ما يبقاش يدي ويجيب في الهضرة، وواحد ما يقنطش روحو ما يزعبش روحو، الدنيا غير فانيه. سمعتي كيما سمعتي هضره جابوها لك ولا قالوها لك، شتا ديري؟ الا هضره تنفعك وفيها فايده ليك كوليها وصنتي لها وديريها في بالك، وقولي هاد الخطرة نبدل عقليتي، ما نكونش كيما هكا، انا نكون هاك. ايوا وين انتي تاني هضره ما جاتش عليك قيسيها من موراك، سمعي وقيسي من موراك، ما تصنتيش. راني نقول لك ما تصنتيش. سمعي وقيسي من موراك، هكا تنجحي في حياتك وتولي كما نقول لك في راحة بالك. وما الدنيا ما كان والو، ما كان والو. ما تزعفي على دريه الا ما عندكش، ما تزعفي على سكنه الا ما عندكش، ما تزعفي حتى على حاجة، تزعفي على صحتك الا راحت لك، هذا ما كان. وكيلا عندك الدريه ما تقعد، البنت ما تقعد والولد ما يقعد. قالت لك عجوزتي الله يرحمها على الولد، تقول لك ولدتو قد الفار، وكبر ولا لي جار، وكبر ولا لي نار، زوجته ولا لي جار، انا ما بغيت منه غير الاتقار، هذا ما كان. والطفله نقولوا حنايا تقريها وتكبريها وتتعبي عليها، ومن بعد يجي كما يقول لك اللي يخطفها من يدك ويديها. والولد تاني ها تكبريه وتزوجيه وتتعبي عليه وتجيبي له المراة، من بعد يولي لك جار، يولي لك جار. ها والله كاين اللي معاه ما كما يقول لك ويفرق ويدير دارو، ياه يفرق ويدير دارو، مو تسكن تحت ويسكن الفوق، يولي صباح الخير ما يقولها لهاش، يفوت ما تشوفه شي، ما تشوفهاش كاع. des fois باليومين 3 ايام ما تشوفهاش، ها راني خدام، ها مانيش نقعد، ها منا ها منا. على هذيك نقول لك تهلاي في روحك وما تتعبيش كاع روحك، ها والله ما تتعبيش كاع روحك. واللي عطاها لك ربي مرحبا بها، واللي جات من عند ربي سكر مرحبا بها. هذه الدنيا ورانا فيها ضياف، واللي يخدم يخدم لهيه ما يخدمش هنا. الدنيا هذه فانيه، راني نقول لك فيها. وصنتي لي تصنت لي خيتي غير بشوية. هذه هي، وهذا هو الطعام تاعي اللي درتو، هذه التفويره الزوجة كما راكم تشوفوا. قلت لكم اليوم تشهيتو جا في خاطري، قلت والله الا درت الطعام درتو بالخضره، وكان عندي شوية تاع الدجاج درته معاه كما راكم تشوفوا هكا. هيا وما بغيتش نفطر في الكوزينة، قلت للشيرات البناتي روحوا، قلت لهم نحطوا الطابله في الارض، الميده في الارض، وناكلوا كما يقول لك هاك، نبغي نقعد هكا نقعد وناكل في الارض، ما ناكلش فوق الطابله. حطيتو كما راكم تشوفوا هكا ديك الميده في الارض، ودرت لها ديك الطواسيري، وحطيت المغارف وحطيت اللبن وحطيت هيا، وديك المرقه تاني درتها في الكسرونه كما راكم تشوفوا. وفطرنا والحمد لله يا ربي، وربي يدومها نعمه ان شاء الله. قال لك غير بالقليل وما عليش، غير بالشويه وما عليش، المهم الصحة، الصحة هي خير من كل شيء. الا راحت الصحة ما عندك يجيبوا لك كاع مال الدنيا، ويحطوا لك كاع الخيرات تاع الله، ويحطوا لك كاع الماكلة تاع سيدي ربي، وما طيقش تاكلي. بصح من تكون كاينه الصحة اللي كليتيها واللي درتيها مرحبا بها، والحمد لله يا ربي، الحمد لله. انا الخضرة نبغيها كيما ميمتي الله يرحمها تبغي ديرها ما في الكاسرونه كيما هكا، اي انا نبغيها كيما هكا، نبغيها في الكاسرونه ونحط هكاك هكا، نبغيها هكا، نبغي نشم ريحتها ونبغي نشوفها هكا. شهيتكم في الجنة خواتاتي، ونقول لكم بقاو على خير وتهلاو لي في رواحكم، وما تنساونيش، ما تنساونيش.